السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في حلقة جديده. ضيف حلقة اليوم لاعب السابق الوداد البيضاوي عزيز الكانا. الوداد ماشي صحيح بغينا parce que الوداد عندها تاريخ ديالها كبير. ما عجبنيش انايا وغادي يدير والو. ناحية ما عجبك؟ يقدر يدي la Coupe d'Afrique. اصدقاء ديالنا الرجاء راه بحال الوداد بحال الرجاء، اصحاب كنا كنتلاقاو، ولكن في الماتش. ولكن في الماتش كل واحد كيدافع على القميص فرقته. ديالو. كنلعبوا، كان تيقول لنا انتم فريق كبير، خصني نجيب لكم مدرب كبير. كبير. كان بحال دابا تجيب لي تيلعب minime، راه الوداد عنده وتربينا مع الوداد وعشنا مع الوداد والحمد لله حتى المستقبل بخير حنا مع الوداد. راه الا كان الفريق كلشي غادي يمشي، كلشي حمراء. غادي يخرج. عبد المجيد الله يرحمه مسكين. الله يرحمه. عندنا بزاف. لعبتي ضده. واحد النهار بغى يدير لي وانا نهزو بنض قلت له عبد المجيد الاحترام. الله يرحمه. ما كاينش التراب، ما كاينش كاع. كان التراب. التراب واعر ديك الساعه. التراب والله ما زوين تكون في صحيح على لعبت. آه. ملي كيطلع لي الدم والله ما كاين. علاش نقول لك كنا كون كان الفار شحال من حمراء غتاخذ. وما كيعاوننا، راه قال لي نعاود. مرحبا بك سي عزيز. نشكرك على الاستضافة وحنا نهار كبير انك جيتي عندنا اليوم، وتنعرفوك انك انت دوزتي الوداد، دوزتي انت ولد الوداد، ولكن قبل ما ندخلوا الوداد بغينا نعرفوك انت فين كبرتي، فين زاديتي؟ ابتديت في درب السلطان، في تقريبا حدا درب السلطان الموقع ديال الكره. وتما تزادينا تما الحمد لله، واتجهنا كان اتجاه عندنا واحد هو كنحبوا فريق الوداد البيضاوي، لان العائلة ديالي جدود وداك الشيء ولاد المدينه. ولاد المدينه. ومشينا حنا ديك الساعة ولينا كنحبوا فريق الوداد البيضاوي، لان كان الاب ديالنا كيدينا كل نهار كنتفرجوا في الوداد، تولينا وداديين. وداديين pur. وانت ودخلتي شحال في عمرك فاش دخلتي الوداد؟ دخلت في الوداد كان واحد المدرب الله يرحمه هو اللي كان تيبحث على اللعابه، تيقلب عليهم اي مكان تيكونوا لعابه كيجيبوا. هذاك الشيء انا اللي وقع ليا، كنا كنلعبوا في la gare واحد ال terrain هنا في بلفيدير، وانتجنا كيجي كيتفرج فينا الخطرة الاولى الثانية الثالثة، حنا دانا واحد تقريبا شي 5 لعابه. وشكون هذا؟ اسم ديالو؟ بوسالم الله يرحمه مسكين. نجار. نجار. نجار يديهم قطعنا اسمه. يديهم مسكين. راه كان تا هو وليد جاب الوليد الوداد. وكان محب للوداد هذاك السيد. وكان تيبغي الوداد، وكنا حنا كان عنده واحد النفس كبيرة حتى من الناحية ديال التدريب ديالو، كيخليك واحد الروح رياضية وروح الحب ديال الفريق ديال الوداد البيضاوي. كان هو شاد ال minimes. ما هو شاد ال minimes، ولكن اش نقول لك بانه كي sacrifier مع الوداد رغم انه الظروف ديالو ماشي هو كان مسكين عند النجار، ولكن كيعاون وتيبغي، هو ذاك النوع اللي كيبغي يربح. اما من ناحية التدريب اللي كان كيتريني بينا راه فايته la dose، واخا تكون هذيك اذا وكان strict هو sérieux. كان strict واخا ولدو ما يلعبوش. لا هو كانش والو، اللي عنده شي بلاصة كيلعبها. كانوا دوك الناس كانوا وباقي دابا السي الكانا كتلقى ناس بحال هاد النوع ديال هاد النوع بنادم هذا اللي كيوقف مع الناس ويدير ويفعل وبلا طمع. واش باقيين؟ لا، هادو انا ما كنظنش. دابا الانسان تيجي كيتخبى، كيكون تيقول لك انا ما خدمتش، انا ما درت والو، غادي نتبع التدريب باش كيتسنى. اما هذا راه موهبة عطيها ليه الله، و connaisseur ديال الكره كيشوف اللاعب تيعرف واش كيلعب ولا ما يلعبش. Bien sûr. اما دابا الانسان هو تيبغي يصوفي، دابا ما صوفاش هنا كيمشي للكرة. اما راه باش تكون مدرب خصك تكون عندك الصفة. وهذا هو الفرق بين بنادم تيبغي فرقه من القلب ديالو وبين بنادم هذا دخيل على الفرقة باغي على الفلوس. لا، حنا انا كنت كنبغي الوداد من عارفين هاد القضية، عارفين. تهرس لينا نيفنا وكنكملوا اللعب. ولا لعبتوا وقت العز ديال الوداد، وقت العز اللي كانوا لعابه نيت. لا، كانت الوداد ديك الساعة حتى الرئيس ديالها كان في المستوى الكبير. الله يرحمه. وكتحس براسك بانك سي مكوار الله يرحمه. رغم الظروف ما كانتش بحال دابا، ولكن الحمد لله راه كان عبد الرزاق مكوار كان كيضحي مع الناس باي حاجة، بغيتي طوموبيله كيمشي معاك بعيد وما تيكذبش. وكنت نسمع انا باقي صغير شوية، كنت نسمع بانه من الناس الاولين اللي كان كيهضر على الاحتراف في ذاك الوقت. اول واحد، وكان كيهضر على كاس العالم، ودار واحد كاس العالم ديال الصغار، ديال اللعابه الصغار. الصغار. ودارهم تما في terrain الوداد، وكانت مزيان، كانت لها رغم ان الاعلام ما كانش بزاف وصلات الناس. كانت شهره، شهرات. عبد الرزاق مكوار كان واحد العنصر كبير، زعما نقدر نقول لك انا قليل فين تلقى بحال. قليل. وحتى في الفترة باش كنا كنلعبوا معاه، كنلعبوا كان تيقول لنا انتم فريق كبير، خصني نجيب لكم مدرب كبير. راه حنا دوزنا فاندير هارت، مايكل ايفيريت، فانسون. طاشكوف، سواريز، هادو راه مدربين في المستوى. مستوى. الصفة تيبان لك مدرب صفة، عنده صفة وانت بزملك كتحترمه، غير كتشوفو تيبان لك راه بان مدرب. مدرب يا بصح. ودابا تنشوفوا في الديربيات كنشوفوا ان اللعابه ما مدوزين، اكثريا جايين من فرق اخرين، ما مدوزينش الديربيات بحالكم من الصغر وانتم تتلعبوا تيتفرج، كاين الجمهور، ولفتوا داك الاحتكاك مع الجمهور. لا les derbys حنا ديالنا اللي كنا كنلعبوا راه اصدقاء ديالنا الراجل، راه بحال الوداد بحال الراجل، اصحاب كنا كنتلاقاو، ولكن في الماتش، ولكن في الماتش كل واحد كيدافع على القريب ديالو. وكانت عندنا واحد الروح ديال الحب بعضياتنا، زعما عندنا واحد العلاقة كبيرة، ماشي غادي نقول لك حتى الجمهور، حتى الجمهور ملي كيدخل كيعنقك صافي ربحتي ولا خسرتي، ما كاينش. اما دابا هادو دابا لو كان ولد هنا وعايش وداك الشيء عمره ما غادي يتضارب مع شي واحد ولا داك. دابا كتسمع ولا شي كيضرب شي واحد. سي الكانا، ما كتظنش بان هاد الالترات هما اللي اثروا على الديربي وعلى الكره دي بين الرجاء وبين الوداد؟ واش غنقول لكم، غادي في واحد الاتجاه ديالهم دابا، لان الوقت فاش كيعيشوا راه جاو لهم هنايا، ولكن في هاد الفترة ما عندك ما تقول، راه هما هاد les ultras هما اللي ولاو دابا اللي راه هما اللي تيخلصوا باش. وكنظن حتى هاد الجمهور ديال الكره ديال دابا اللي كيدخلوا للرجاء والوداد ما كيتفرجوش في الكره، كيجينا هنا. انا لا كاين شي واحد كيجيو غير على قبل المشي، على قبل الشغاب وصافي كيجيو. ولكن انا كنظن بان رغم هذاك الشيء les ultras هما مزيانين وتيحبوا الفرق ديالهم ولكن ماشي طريقه حب هذيك. لا هذيك الحب اكثر من الحب. لا ماشي طريقه حب، لا طريقه حب تحب فرقه ومنين فرقتك تخسر تنوض المشاكل، تربح تنوض المشاكل، تنوض الطوموبيل ديال الناس ولا بزاف. حنا كنا كنلعبوها في الابجيكو وتيكون الملعب غاص بالجمهور، وكانت السيمه واحد حدا واحد وواحد الحب كنتي كتخرج بحال والجمهور قريب، والجمهور قريب، ما كاين صداع، ما كاين صداع، كيخرجوا كيتعانقوا كيبقاو يضحكوا، باغي يضحك هو. شي الناس كانوا كيعاودوا ملي كيمشيو يتفرجوا في الوداد وفي الرجاء، راه كيمشي bien habillé costard cravate، كيمشي الناس يتفرجوا ودادي رجاوي باركين بعضياتهم، جايبين غداهم، جايبين المسائل ديالهم ومريحين بعضياتهم كيضحكوا و concurrent في هادشي. كيضحكوا بعضياتهم. انت هادي وملي كيخرجوا قسما بالله كيمشيو يتعشاو بعضياتهم. كينساو الكره، كيشد فيه، كيشد فيه، كيدير ليه، كيفعل ليه، ولكن غضحك. ماشي الاخر غادي يتقلق، كيضحك مع صاحبه. هاد الهضرة نيت قالها لي البارح كنت ندوي معاه في appel vidéo، البشير تقدر تكون لعبتي معاه. بشير تو تيعاود لي نفس الهضرة، قال لي كان بحال كنمشيو صابر، كنا حتى ملي كنا كنمشيو ليك بلاصة كنعسو كنا بحال بلاصة وحده. كانت علاقة كبيرة بيننا وبين اللعابه ديال الرجاء. انا دابا العلاقة معاهم مزيان، ما كاينش كره 90 دقيقة بوحدها، والحياة تستمر صافي. 90 دقيقة نبقاو ديما حنا نكونوا اعداء. ما عرفت شكون اللي دار هاد العداوة بين الوداد والرجاء، عمرها ما كانت. عرفتي شكون اللي دارهم السي انا نسول شكون اللي دارهم، انا نجاوبك على هذا السؤال. دارهم ناس اللي كيجيو الرؤساء اللي كيشدوا الوداد والرجاء، ماشي ولاد الفرقة، جاي على قبل المصلحة، جاي يشد فرقه، هما اللي داروا هاد المشاكل. من ناحية دابا، من ناحية عنده الناس ديالو، ولا بغى يطيح هذا الرئيس يحيدو، عنده الناس ديالو كيحرضوا على الرئيس اللي كاين، خصو ما كاينش، لا خصو نحيدو، ولا شي باغي يدير ديالو، شي باغي يدير ديالو، واش فهمتيني؟ الوداد عنده جايب مافيا ديالو كتدافع عليه، الاخر جايب مافيا ديالو كتدافع عليه، وغادا باش يبقى شاد، باش يبقى في السلطة. واحد القضية راه الجمهور اللي كنشوفوا حنايا بعينينا، هذاك الجمهور راه كيموت على الفراقي ديالو، ولو تيديروا راه كاين. انت تقدر تقول ان كاين واحد النوع ديال واحد قلال، فئات قلال اللي تيقدروا يوصلوا لهذا. شوف باش نشرح لك، انا ما كنقول لك انا زعما لعبنا في الوداد وكنشوف دابا راه ما بقاوش اللعابه ديال الوداد. لا ما كاينينش، هادشي اللي كنشوف. راه واش واحد راه عمل بزوله بحال واحد جيبو والو اسمح لي، كانوا بحال دابا تجيب لي شي لاعب minime، راه الوداد عنده في الدم ديالو. اما دابا راه جيبوا واحد ما عارف كاع ما كيعرف، كاع ما تخلصوش كاع. ولكن واحد القضية راه كون جا في وقيته ديال الوداد قسما بالله ما يلعب، ما يلعبش، عدد منهم ما يلعبوش كره. انا كانوا لعابه وهادشي عندهم fort، عرفتي باش تلعب minime و cadet و junior. هادشي منين جا هادشي؟ جاي منين جا هادشي؟ ما كايناش مدرسه تخرجك لعابه، ما كايناش المدارس، مدرسه ما كاينينش، وما بقاوش يخليو المدربين اللي كيستحقوا. دابا عندنا شي لعابه دازوا في الوداد بلا ما نقول لك les noms ديالهم، والله الا مدربين كبار في المستوى، عندهم صفة ديال التدريب، وهما écartés ما كاينينش، ما كيخافوا منهم. ما écarté ما. كيخافوا منهم، كيخافوا منهم. كنقول لك راه وصلوا الفراق، ولكن وهاد المرقبين ما بقاوش كاع. شكون؟ هادو اللي انا بحال بوسالم كان الوداد عندهم ديالهم الرجاء، بقاوش تيبانوا ليا. لا لا، ما بقاوش، حتى سبا سالم مسكين توفى. وعلاش ما بقاوش كيبانوا؟ ما عرفتيش علاش. حيت دابا ولات داخله. ما غاتجاوبنيش على هذا السؤال، ما تعرفش ليه. انا غادي نجاوب. قول لي، جاوبني علاش. دابا ولات داخله الفلوس. non، شي دابا راه الفلوس. ولات واحد الزعامه، هو ولا الفراغ ما بقاش كما كانت، باش تدخل الوداد وتدخل داك الشيء. خويا الكانا، خويا الكانا، ماشي على قبل الفلوس ولا قبل شي حاجه، ما بقاوش الملاعب في الدروبه. فين تجيب؟ ولا عاد دابا تيرانات gazon صغيور، عمره ما يبان لك لعاب. دابا عاود لي. اي درب كنتي كتلقى فيه ثلاثة اربعة تيرانات كبار كيبان لك اللعاب، لحقاش اللاعب ديال ال terrain كبير ماشي هو اللاعب ديال ال terrain صغير. كان عندنا l'Ermitage، كان عندنا حيت هما l'Ermitage كان عندهم عامر. نقول لك l'Ermitage، وتقريبا دابا 2 مارس كلها كانت ملاعب تما كتلعب، كتسالي الكره، ولكن كاين واحد الحب والخوف، لان كانوا والدينا كيربيونا، تيقول لك لا ما تظلمش، ما ديرش هذه، كتكون مبازي انت من صغرك غادي بانك غادي باش تلعب الكره غير الكره، ماشي غتلعب الكره لحاجة اخرى. ودابا دخل شي ديال التكنولوجيا، هو يقدر يكون سبب من الاسباب. بحالاش؟ ديال الاسباب. حتى الفلوس دابا، حتى الفلوس كيلعبوا دور. الفلوس حيت شحال اللي ما كنتوش تلعبوا عليه قبل. لا لا، ولا الفائض ديال الفلوس دابا، الفائض ديال الفلوس ما بقاش فلوس دابا، ولا الفائض او لعاب كتجيبوا 10 مليون ديال الدرهم، راه ما يمكنش، راه تصب 60 terrain وتجيب. والمشكل كاين اللعابه كيجيبوهم كيسيني ليه وكيدوز عام ما كيلعبش، كيسالي كيدعي فرقه تياخذ فلوسه، ما عمره ما لعب. لا لا، حنا كان عبد الرزاق مكور كيعطيك 20 مليون، ولكن تيقسمها لك بالتقسيط. وفي ذاك الوقت على سنة، في ذاك الوقت 2 مليون، هو اللي تيقول لك راه سيدي راه في صالحك تاخذها مقسمة. مقسمة. وتيعطيها وما تيكذبش، نهار كتجي كيعطيك le chèque كتخلص، ما كاينش. ولكن نتوما فوقتكم كنتو ما تتسوقوش فلوس وما كنتوش تجيبوا الفرقة اكثر من. لا لا، الفلوس بوحدهم، عبد الرزاق مكوار بوحده، ولكن ال terrain ما كاينش، pas l'appétit. وانت فاش طلعتي l'équipe première كاول ديربي ديالك، واش كان داك الخوف من الجمهور ولا كنتي مولفو؟ لا لا، الخوف قبل ما تلعب، يعني ملي كتضرب ال centre ما كيبقاش الخوف، ما تيبقاش صافي، كتدخل ديك الساعة كتدخل الامر الواقع. اول ديربي ديالك عاقل عليه؟ اول ديربي ديالي لعبنا بيرجيكو، درنا 1-1 الابجيكو قديم. هادشي مشى شحال هادي، نقول لك انا في 80 81. 81، شحال في عمرك ديك الساعات؟ تكون شي 21 عام. علاش؟ وتعاودوا لك كنتي قبيح في لعبك؟ كنتي ماشي قبيح، كان نفس صحيح. انا شي اللي بغيت ديال ماشي القباعه، الانسان كيدافع على القميص ديالو باش ما كان. انا ماشي لخاطري كندير داكشي، كنتي ماشي في الدم ديالي، انا خصني نربح، وفي الدم ودادي وما كاينش. ولكن تنعرفوا ان انا ماشي ودادي الكذابين، كاين دابا شي واحد تيقول لك انا ودادي original، انا جدودي ودادي. حنا المدينة قديمة، راه لا تاجر الوداد فين كاين سي الفلوس ساكنين، حنا تما راه كاع درنا. الله يرحمه. ترعرعنا كلنا الوداد وتربينا مع الوداد وعشنا مع الوداد، والحمد لله حتى المستقبل بخير. حنا مع الوداد راه استفدنا بزاف ديال الحوايج مع السي عبد الرزاق. كاين واحد الفرق فاش كنتو تلعبوا نتوما والفرق دابا من ناحية الفار والتحكيم، كان واحد الفرق وقتكم؟ لو كان الفار مشكلة بكري، لان بكري كانت اللياقة البدنية كاع اللعابه في المستوى الكبير. شحال من عمرك؟ اللعابه الكبار اللي كانوا راه خصك تعرف بان الكره هو النعاس، راه كان بنادم كينعس بكري، وما كاينش الملاهي، ما كاينش بزاف، كاين الماكلة والنعاس، ما كاينش التليفونات، ما كاين لا تليفون، النعاس، وكتحس براسك راك النعاس مهم. والتدريب حتى في التدريب كانت واعرة، راه ما كناش كنترينيو حنا بالكرة، ما كايناش الجري، كتحس وهذاك الجري واعر. بحال دابا تجيب technicien مع واحد عنده la condition physique، شكون اللي غادي يغلب؟ مول ال condition physique يغلب هذاك ال technicien. طبيعي. واش كيفاش كانت الرياضة ديالكم شحال هذه مقارنة مع دابا؟ هادشي ما كانش هادشي ديال الحديد لا لا، كانت شي حاجة خفيفة، ماشي كان بزاف، ولكن الاكثرية هو الجري، كيديروا les footings، كنخرجوا نمشيو للطريق الجديدة ونتيري الوداد ونرجعوا. شو تمشيو في الكودرون تجريو؟ تما كنجريو، حتى بلاد كانت عنده لياقه بدنية كبيرة، كيخرجوا كيجريو، لانك كانوا كيدوك مقاتل بوسكوره. راه يكذب على الكذاب يقول لك بنادم الناس كيلعب دور. وانت دوزتي الوداد، دوزتي فيها واحد المدة طويلة، واحد 12 عام تقريبا. بزاف. وكيفاش كاول ماتش ديالك مع الوداد؟ اول مباراة، لان كانت عندنا الفريق ديال الوداد كانوا كيترينيو معاك، كنا كنترينيو حنا juniors مع l'équipe première. ديما ديك الساعة خصك تحضي معاه، خصك تكون انت à jour. ال junior كنترينيو هنا وهنا. كيفاش زعما تكون à jour من ناحية تكون موجود. تريني موجود. تكون موجود. نهار يبغوك نهار يبغوك بلا ما تلقاوك. معاك الهضرة. ياك. خصك انا profil. نهار بغاوك يلقاوك. ولكن هذاك الشيء ثاني اللي وقع ليا. وال junior شحال تكون عندك في العام في ال junior فاش كتطلع لل junior؟ لا لا، كان واحد الوقيته بحال دابا في ال minimes كتقدر تلعب بلاصة ديال خوك. La licence دابا حيت كان بكري انا كنت كنلعب la licence بزاف، نلعب بزاف. القضية كانت كندير. licence مزوره ولا ديال خوك ولا كتلعب ديال خوك مسيدي فيها باش تلعب minime، ولكن ملي كدير صافي ما تنساش واحد القضية، راه الوقت ديال الوقت هذيك الوقيته راه كانوا المدربين الواعرين كانوا كيدخلوا دراري صغار 17 عام 18 عام كيزعم به كيلعب به. كانت هاد القضية. ايه. وانا السبب ديالي باش لعبت في الفريق الاول كانوا لاعبين مع جديدة، كنظن كيتا ما مشاش ما يكونفوكوني. شحال في عمرك ديك الساعة؟ 19 عام. 19. هما يجربوني. مشينا لعبنا في الملعب البلدي في جديدة، انا كاع ما غادي كاع ما هو اللاعب غادي هادي، ويعطي la proposition d'équipe قال فلان او كون نمشي عند الشاكي هو اللي مكلب ال matériel ولاعب. قلت له واش انا قال لي راه انت اللي. قلت اش كتقول؟ ما تختيش. ما دقتش. وكانوا اللعابه واعرين ديك الساعة. كبار، كنا لعابه في المستوى الكبير، تبي تلعب معاهم كل شيء. ودخلت عرفتي من خوف. تما وانا صافي كتطلق. شديت البلاصة ما كاينش من تما صافي. هاك فوق الجبال تحت فين ما كانت واللي تاكل في التراب. بغيت نسولك. ونزلاو. بغيت نسولك واحد السؤال، كون كان الفار ديك الوقيته شحال من حمرة تاخذ؟ لا لا، غادي نولي لاعب اخر ديك الساعة. كنولي technicien وكنضرب. وحاجه اخرى، عاود شي طرائف طراو لك في الكورة، شي طرائف. لا كنا وسط ال terrain مع وسط ال terrain كنتو كان بحال انت ضد فرقه كتهضر معاه، لا، لا، دير ماشي- ليا تقلبني لا، لا، تفعل ماشي ليا الخاطر. ندير ليك لا، نفعل لك. لا بحال واحد العام كنا لاعبين الغريسي قال لي كان هادي اللي بغيت نعرف. قال لي راه عندك الدراري كنتي ما كيقولوا كنتي انت احترم اللعبة وداك الشيء، راه حنا يعني سمي exagérer وصافي. ما تكثرش عليا لا، لا، ال accrochage داكشي ما لا. ديروش معايا. أوه. ولا حتى الكره اللي كانت بكري شوية كانوا les avants-centres وداك الشيء كانوا عندهم كانوا مزيانين كانوا. واعر. تعرفوش مين يخرج لك. الا بحال دابا كتقول الفار، الا كان الفار كلشي غادي يمشي كلشي بحمراء. غادي يخرج حتى l'avant-centre راه تا هما كانوا الضرب ديالهم واعر هذا، كانوا les coudes وسط ال terrain. خصك تلعب قاصح بطبيعة الحال. مع البارون واعر، البارون ثقيل، ال terrain واعر، ال terrain واعر دابا. Gazon ثقيل، ال terrain ثقيل. عرفتي باش توصل لل poteau راه خصك شهر تحب هادو البارونات ديال وشو دابا على فرق، دابا كاينين تيرانات زوينين، بالون زوين، اللبس، الفلوس، الجمهور، واللعابه ما كاينينش. وكان بان كياكل الحديد بزاف، العدس، اللوبيا كان كمان صحاح. لا حتى اللعابه صحاح. لا حتى ديك الماكلة كانت مزيانه. كتنفع ما كتوقف كاين لا بنادم. تاكوس لا فين كان تاكوس هذيك. ودابا فاش كتلعب باقي تلعب شوية الماتشات؟ ديما تلعبوا الماتشات دابا. تلعب مع les jeunes شوية؟ كنلعب ديما كنلعب، ولكن اللي فات هذاك الشيء راك لعبت واحد التكريم ديال تيمومي. انت سالينا هو يقول لي تيمومي، قال لي انا كنت كتلعب ما تلعبش 5 دقائق تخرج. هذه اللي قلت لك. بالكرة. تيمومي مسكين الله يشافيه. امين، الله يشافي اللاعب الكبير ديالنا مسكين. كان الفار هو واحد شي بان لك على الفار واش واحد الحاجة زوينة؟ الفار مليح، الفار خطير هذاك. برقاق، برقاق. واعر. دابا كل مرة غادي نحيدوا ليه البيت. الفار نفع فراقي، الفار ضيع فراقي ونفع فراقي. لا لا، لو كان ديك الساعة عاوتاني غادي يكون لعب اخر. صح، غادي تكون تفكر. انت غتكون كتحضي انا كان بكري راك ضروري خصك تلعب بالعنف وتلعب قاصح. الا ما لعبتش قاصح ترى كانوا les avants-centres خلا هادو كيجريو، راه ماشي تما كيبان لك راه يدوز فيك الا ما كنتيش واقف. تنشوف دابا، تنشوف مثلا مارادونا، تنشوف شي فيديو ديالو شحال فاش كان تيلعب وكان تيجريسيو. واش عرفتي تيديروا ليه بالعصا؟ كيسلخو والو راه يا راجل. جاب الله ما لعبش ضدك. لا. حتى هو. يا رب اسمح لينا، شحال من واحد لعبنا معاهم الكره هي هذه ما كاينش مشكل. كنتي واقيلا في MFM ولا كنتي دزتي وكنتي عاودتي على انك شي صاحبك ولا ما عرفتش قصة مزيان، وكاين شي صاحبك كان تيسوق مع الجيلالي. كيفاش؟ لا الجيلالي راه واحد اللاعب لعب ثانوية، كنا درت ايدو انا وعبد القادر الشاب وبقيت بيني وبينه راسي راسو، الجمهور تيغوت قال نضربو راسو. الجيلاني تا هو اردوز معنا واحد سنتين مزيانين، تا هو حارس في المستوى ديال الوداد صراحه. واش بان لك اخويا نور الدين ان كازا فيها تقريبا واحد، الى خفت نكذب، واحد 10 المليون ديال الناس، ودابا حاليا ما كنشوفوا تقريبا حتى 11 لعاب ديال ولد كازا كاين. ودابا انت دابا غترجع للهضره اللي قلت لك قبيلة، ما بقاوش تيرانات، ما بقاوش تيرانات. شوف انا الاختيار ديالك هو اللعابه شحال هادي كانوا يبداو، دابا هما هرسوا هذاك الشيء ولاو باغيين يشريو بحال marché سوق الكويريه دابا غادي ال business. اما باش تجيب لي لا والله تختار دابا شي لعابه مزيانين تجيبهم من الفرقة. علاش؟ راه كاينين راه هذا واحد تا هو غتعطيه condition physique تشدو وتبقى تابعو من la base. بحال عبد الرزاق مكوره كان كيجي يتفرج في les jeunes وتيعطيهم ديك الساعة 100 درهم باش يشريو اللحم وداك الشيء. كان اللحم المهم لا كياكلوا عيب الدراري باش ياكلوا باش يمشيو يجيب transport. لا كان مكور كان كيدور. حنا سببنا والو ديك، حنا كنا لاعبين واحد finale مع سلاف المحمدية، جا تفرج فينا ويعزلنا قال لهم الدراري ما خصهمش يبقاو يلعبوا في les jeunes، خصهم يلعبوا يطلعوا الفوق. le duc كانوا الناس فرنساوي entraîneur. كانوا الناس كيفهموا في الكره، كانوا الناس كيفهموا في الكره. رئيس كيخرج يشوف بعينيه وكيعرف وكيدير. دابا الجمهور ما بقاش كيجي داك الجمهور اللي تعرف. لا ما كاينش هادشي اللي قلت لك قبيلة، ما بقاش. لا ما بقاش الجمهور والو، ما بقاش الجمهور. وكانوا تيبغيو الوداد، حب ديال الوداد ماشي ما كيبغي فرقه نيت، كيبغيك كتحس به. حتى الحمد لله دابا حنا ما بقاش العلاقة ديالنا معاهم ديما مزيان تقريبا كلشي في داكشي اللي كاين، داكشي اللي كاين. انت راك محبوب عند وتحترموه وطبيعي المدينة غورغور. لا الحمد لله العلاقة بقات مزيانه، ولكن الكره كتكون ديك 90 minutes كتكون واحد اخر. هذيك راه باينة، راه كلها ماك خوك، راه كلها ماك خوك وغادي تلعب كره. نضربوا par erreur. كره هذه راه كره، هذا هو اللي كاين. ولكن الحمد لله كانت لياقه بدنية بكري وكتلعب دور حتى دابا. راه على داكشي ديال الصغر راه كتلقاه في الكبار. الحمد لله دابا باقيين كنجريو وكنلعبوا وما كاينش. ولكن من واحد الناحية بحال تجريو في الكودرون، كان واحد تنشوف اللعابه فاش يكبروا بزاف تياكلوا العصا. لا حنا الحمد لله ça dépend على كل واحد كيفاش des réactions ديالو. ما حنا دابا انا ديما كنا كنلعبوا بحال هكا نجريو، وبالعكس هذاك الشيء التراب ديال بكري راه كله صحي. شي هذاك التراب. انت فايتك لعبتي في المكسيك؟ لا المكسيك لا، حنا كنا كنلعبوا في l'Ermitage في terrain باشكو كنلعبوا حنا. عاود لينا شوية على ديك ال terrain تماك، واش حيت نعرفوا المكسيك كانوا فيه الكواريه و terrain la gare تا هو واعر. كانوا اللعابه كواريه، لعابه والو. حنا راه كاع اللعابه ديال بحال دابا شيشا تا هو داز من تما، بيتشو الله يرحمه، بيتشو شكون حنا كانوا لعابه. واحد الكول عندنا تيقولوا ليه تماسي تا هو مسكين راه مات، تا هو ولد تما. درس السلطان راه كانت جماعة لعابه كبار ماشي. فايتك لعبد الظلمي؟ هو عبد المجيد الله يرحمه مسكين، لعبنا بزاف. لعبتي ضده واحد النهار بغى يدير لي طون وانا نهزو من قلت له عبد المجيد الاحترام. الله يرحمه مسكين فاتنا. كان كيفاش كان كيبغي يبيض وعزيز عليه يبيض. عندك اللعب عمرو بيضك. وانا جايب لي كورس بغيت الاخر ضربت لي رجل اخرى طاح. كيف الظلمي اللعب ديالو واش كان؟ لا كان grand joueur صراحة، هذه كان لاعب كبير، كان لاعب كبير. كنتي كان صعيب تلعب ضده. شكون هما اللعابه اللي كانوا صعاب اللي كنت تلقى معاهم صعوبات؟ هي واحد القضية راه كانت 11 لاعب راه كلها فيه 70% ديال الكره مزيان، الا شي واحد ما كانش physique. اما كلشي كان كواري، كلشي واعر، كذاب كذاب، يعرف amortir، يعرف يلعب، يسونطري، يدير لك اللي بغيتي. كانوا الكوال تاهما في المستوى الكبير بحال لاستيك، ولا راه دخلتي عليه. شكون اللاعب اللي كنتي تلقى معاك كنتي تقول ناري هذا اللاعب، ناري غادي نلعب ضده؟ لا هي الصراحة ماشي غنقول لك واحد ولا جوج، تقريبا كاع les avants-centres تيبغيو يربحوا الوداد. والفروق كلشي تيبغي يربح الوداد، عندهم ماتش واحد هو يربحوا الوداد صافي هذاك هو الربح. ولكن حنا كنكونوا الحيطة والحذر ديما، كل ماتش عندنا فيه حنا خصنا نكونوا à jour ديما. عرفتي باش تربح الوداد ديك الساعة راه عرفتي راه كتولي نايضه. لا كتنومر، كتكون فرقه عديدة. حتى الوداد كانت واعرة الصراحة. كانوا الوداد والرجاء كانوا احسن فرق في المغرب، هما اللي كانوا مزيان، كانوا هما اللي كانوا حقاش كانت عندهم مدرسه، كانت عندهم مدرسه كواريه كبار. ولكن راه كاينين بزاف، ولكن راه من الاحياء تيجيبوا. وحتى المحبين ديال الرجاء، حتى الجمهور ديال الرجاء دابا كنتلاقاو كنتخاو كلشي بحال بحال. راه ما كاينش شي عداوة، راه عيب دابا هادو اللي خلقوها. اما حنا راه ما كاينش صحاب، بغيتي ولا كرهتي. كنتلاقاو ونريحو نشربوا قهوة حنا كلشي. والتحقتي بفريق ماشي الفريق، l'équipe nationale. امتى التحقتي ب l'équipe nationale؟ احنا عيطوا لينا في 79، 80، 80، 81، وكان وقع لي انا مشكل مع داك الشيء، ما مشيتش la Coupe du monde ديال 86. والفرق اللي دوزتي من غير الوداد؟ في الوداد ملي جاو، دابا بداو كيجيو اللعابه مزيانين، كيتادابطاو مع الكره وعرفونا وعرفناهم وريناهم وجاو معنا. كنت مكوار تيهضر معاك ب la simplicité، تيقول لك بارك انت راك لعبتي واحد المدة ديال 15 سنة ولا هادي، خلي راه عياو الجمهور من الكانا. وحقا النهار قال لي انا بحال بحال هكا قال لك؟ قسما بالله. وشحال في عمرك ديك الساعه؟ عطانا شي بركه. شي بركه. يومين تحسب فيها، ايوا. كان تيتهلا فيكم. مشيت لعبت مع المغرب التطواني. المغرب التطواني. مع المغرب التطواني لعبت معاهم بالسنه، انا وبن خده. هادشي امتى هادشي؟ شي 91. 91. وطلعنا لل première division. وبقيتي؟ ودزت واحد العام تما، كنت كنقول لهم شوفوا، طلبتهم واحد النهار، قلت لهم الله يرحم بكم لبسوا لي الحمر، كنت كنلبس الازرق، بديت كنلبس الحمر، كنت كنحس براسي. ولبسوكم الحمر؟ لعبنا الحمر، رهيب، عندي التصاور ديال مريب الوداد. شي اللعابه شي شحال كانوا يموتوا على الفرقه. ايه، كان يمشي من فرقه وكيبغي فرقه. يديروا الحمر ديما تربحوا. اه. وملي ساليت مع هذوك لعبت مع اتحاد الشرطه. اتحاد الشرطه. كان عيط عليا سي الصفراوي، الله يرحمه مسكين. شحال في عمرك تقريبا ديك الساعه؟ واه سيدي، ديك الساعة بدينا كنقنتو من الكره والخدمه، راه خدامين في بنكه. الحمد لله داك الشيء. كيفاش التحقتي بالبنكه، كيفاش؟ كنا خدمنا شحال هادي sponsor ديالهم، كانت جات واحد الفترة دخلنا حنا شي. اه، هو وانت والجلالي وقيلا. قبل منهم دخلت انا، هذوك اللي انا هو السبب ديالهم. اش من عام دخلتوا البنكه؟ في شي 89، 88؟ لا لا لا، انا راه في 84، 83 داخل البنك انا. انا حتى بدا كنتي تخدم وتتعب؟ لا، كان كياخذ ديال الرخصة عبد الرزاق مكوار من عند المدير ديال بناني عبد الحق، بالديك ديال بناني عبد الحق مسكين. خدمتوا في وفا بنك، ياك؟ اه، وفا بنك. هذا هو اللي كان ديال خالو، هو مولاي عليك الثاني، هذا هو اول واحد جاب ال guichet automatique، هو اللي دخل ال guichet automatique المغرب في 86، 86 جاب ال guichet automatique كله. فين لك تلاقيتي بالحسن الثاني؟ كنا في المباريات. ياك؟ آه. كان عزيز عليه. خصوصا المباراة ديال الدار البيضاء كان. كنت مشيت مرة تلاقيتي معاه بزاف مرات على الحساب. لا، كانت لا، ما كانش ديك الساعة اللقاءات معاه. لا لا، ولكن كان مرة مرة تشوفوا التصاور. كيجي كيتفرج فحالو ويزيد باقي. يتفرج في finale ديال كاس العرش ولا شي حاجة بحال هكا. ياك، كيزيد. Finale ديال كاس العرش شي حاجة واحد المرة الماتش لعبوا ودخل ال terrain. لعب ودخل؟ الماتش لعب. الماتش بادي. لعب ال terrain وسلم على حبس الماتش؟ لا، سلموا عليه. سلموا عليه. ولا مالك جاو. لا لا، bien sûr، bien sûr، ولكن زعما كنتو لاعبين، ديتو الماتش وهو دخل قال لكم حبسوا الماتش هو؟ لا لا، عيل بحال كذا. ماشي قال لهم حبسوا، جا راه automatiquement هما غادي يحبسوا، راه مالك هذاك. كيشجع الجمهور ملي شافوا القدوم ديالهم. مرحبا مرحبا. هذيك هو كيدير les surprises واعرين. كانوا، وما كنتوش كتلعبوا في البير هذا Stade du Nord، كان جاي يسدوه يحلوه يسدوه يحلوه؟ لا، لعبنا فيه، كنا كنلعبوا Père Jégo البشير، لان Père Jégo راه ملعب ديال الكره. ديال الكره ماشي ديال. واش الراك ما كانش؟ لا، ما كانش الراك، ما عندش شي علاقة الراك. Père Jégo، Père Jégo، كيفاش هاد القضية مع ال Père Jégo؟ علاش سميتو Père Jégo؟ لا، Jégo راه هو تارودانت، هو كنا نيت لعبنا ليه واحد التكريم هادي شي عام. مشينا تما عنده. ولكن علاش صوبوا داك ال terrain سموه Père Jégo؟ هما سموه Père Jégo على حساب كانت عنده لقب كبير، وكان دوز كره ودوز بزاف ديال وجاب لعابه كبار. كان دابا هذاك دابا Jégo. كان هذاك terrain غير تيلعبوا فيه ولا كانوا تيدربوا فيه الفرق؟ صوبوه، راه خصك تشوف الملعب فين غادي تلعب في العاب Jégo، ملعب ديال الكره. هو ولا الملعب الشرفي، ملعب محمد الثاني، هادو ديال الكره، كتحس براسك لاعب كره. ياك. وديال البشير تا هو كتحس براسك راك لاعب كره، حتى الملاعب، الموقع فين جا. شنو هي السي كانا النصيحة اللي تعطي اللعابه ديال دابا؟ تشوف اللعابه ديال دابا، خصوصا ديال كازا، الوداديين. هو اللعاب لما كنشوف انا حتى عندهم مسؤوليه، مسؤولية وماشي صغيره، كبيره، راه كلشي كيتفرج فيه، راه راي عام هذا. غير هو الانسان يكون انضباط، sérieux. زعما هاد la période فين كيلعب كره خصو يكون كيحترم الوقت، يحترم الجمهور، يحترم الناس، الا بغى يوصل ويكمل. اما الا بغى يلعب ديك تصحاب عام عامين وداك الشيء راه c'est pas ça. اما الا بغيتي تمشي تعيش كما مزيان. حنا لعبنا بزاف، كان الاحترام مع الجمهور، كتحس الجمهور تا هو راه كيجي مسكين كيضحي بفلوسه، كيجي الوقت ديالو كيجي، خصك انت تبين ليه واخا تعض، ملي كيشوفك كتقاتل راه ما كيمكنش يهضر معاك. صح. اما باش تجي انت تهينو ولا صافي تقول هذا لا، راه كان عندك مسؤوليه، هذه راه الوداد راه عندك مسؤوليه، راه كاع الفرق تقريبا راه ملي كيعطيوك هذيك ال tenue راه مسؤوليه. bien sûr. راه ماشي صافي باغي تلعب هنا راه خصك دوز علينا هنا وصافي دير استعراض، هذيك لا. ايوا حنا ديما انا في البودكاست ديالي تنحاول نحيو ذكريات الماضي ونتفكروا اللعابه اللي عطاو كثير لكرة القدم المغربيه، وانت راه عطيتي كثير للفريق الوداد، وماشي غير عطيتي، انت كتموت على الوداد. لا وداد يعني. انت ودادي pur. لا حتى الوداد ماشي غير بغينا parce que الوداد عندها تاريخ ديالها كبير. وبزمن انك تبغيها، وكاين دابا اللي كيبغي الوداد 50%، ما كاينش شي واحد كيبغي 100%. حنا راه كنبغيوها 100%. انا راه نيفي تهرس مهرس ولاعب كنخيطو شحال، راه ماشي لعب لا زعما عندك تحب، انا راه مخيط انا نيفي. كنت واحد العام لاعبين مع الماس وليمان والهزاز، ما تعرف تعرفوا مهزوز معاهم صحاح، نيفي تهرس وتيقول لي راه ربيت خرج، كنقول لي واش نيفك؟ والله ما انا خارج. والو ما كاينش. وكملت دابا راه تيضربوا في هكا تيتشكاو لك. الناصيري هو اللي كان لاعب مع الحكم، قال لي قلت له والله ما نخرج مكمل، وكملت الماتش بنيف كله. كانت النفس والدمات. وتوعدت شنو ما اخي كيفاش في وقتكم كنتو فاش كنتو توعدتوا كيفاش ترجعوا؟ لا كان الحمد لله واحد السيد الله يرحمه سميتو مسنان impeccable، كان عندنا هو ديال الطبيب ديال الفرقه، الطبيب ديالنا، فاش ما جيتيه يخيط يدير لك اللي عجبك. شحال ما اختار واحد النهار كان لاعب مع بني ملال وضربت انا واحد راسو هنا وخيط ليه تما. خيط ليه في خيط ورجعت ليه. حتى لا راه تبارك الله كان واحد مسنان الله يرحمه مسكين. كان شحال هذه كان الوقت بدلات. مشات بدلات راه. حتى كان بنادم النعات، وكانت حتى اللوبيا والعدس راه كانوا كيلعبوا دور، هذوك راه هما الحديد ديال حنا طيبنا اللوبيا واش تقصينا الله يرضي. وكما بغيت نقول لك على بناني عبد الحق، راه هو اللي دار هذاك ال guichet automatique دخلوا المغرب، هو فاكاش. دابا انت تكون في شي بلاد اخرى تبغي الفلوس هو اللي، ولكن ذكي هذا السيد، ذكي بزاف. هو اللي دخل هاد les automatiques المغرب. ما كانوش كاع، واش في المغرب ولا l'Afrique ولا المغرب؟ لا في l'Afrique كله فين كان عندهم هذوك، راه حنا اللي بدينا ب ال guichet automatique. دابا في وقتكم ما كانش كيفاش في وقتكم دابا كاين التليفون، اللعابه نقدر انا نشوفو في التليفون نعرفو في الا تشوف الزنقه. كيفاش في وقتكم كانوا اللعابه الجمهور تيعقل عليكم فاش يتلاقى معكم في الزنقه؟ الله سبحانه وتعالى ديك هي القوة الكبيرة اللي كيعطيك الله، كتبقى عندك ديما ديك l'intuition باش تعرف هذا داز هذا، كتحفظو كيولي لك في الدم ديالك. راه كل حاجة بوقتها، حتى الله سبحانه وتعالى راه كان موفر الناس بزاف ديال الحوايج. راه كاين شي واحد غير كيموت، تصور كيموت هنا ما كاين لا تليفونات لا والو. ديك la foule منين جات ما عرفت، راه القدرة الالهية ديالها الله كتلعب العظيم. bien bien sûr. sûr. وكيجيو تا هو شكون اللي قال لهم؟ شكون قال لهم؟ العربية من هنا وكيجيو. دوار بعيد وكيجيو. الله سبحانه وتعالى راه هو القوه، عاد باش حنا راه حنا وفي التلفازه واخا كنتو تتبانوا في التلفازه ما كانش وجهكم تيبان مزيان، ما عرفتش. لا كان noir et blanc ديك الساعه. ما كانش. ال couleur حتى من بعد باش ولا ال couleur. حتى دابا التصوير اللي ولا دابا شحال من كاميرا في ال terrain راه فرق كبير. ولكن كان بكري. فرق كبير. كان الصور بكري. وكانوا تيعقلوا فاش تم غادي يعقل عليك الكانا؟ لا تعرفوا الجمهور راه ولا. بطبيعة الحال يعرفوا لا من اللعابه. غير لا، ولكن اذا مثلا مشيتي شي لا. مدينة اخرى. ودابا فهم، دابا كنقول لك دابا راك انت enregistré شي ملي كتلعب بيرجيكو راه قريب لك. هذاك تشوف فيها. كلشي كيشوفك. كت enregistré كيقيدك صافي كيعرفك. ولكن مثلا في المغرب ومعروفين دابا ملي كتكون في شي درب تيقول لها هاد الدرب ديال فلان، هذا ديال ساكن فلان هذا. Donc كتمشي ديما. ومثلا في المدن الاخرين لا، ديك الساعات حتى المدن الاخرى كان وكذا مثال كلشي تقريبا المغرب كله فيه اساطير، اي بلاصة كنمشي فيها كتلقى جوج اللعابات. عرفتي علاش كيعرفوهم عباد الله في مدن اخرين؟ لحقاش هما كانوا كيمشي يلعبوا في مدن، كيمشي لتطوان، يمشي لمراكش، يمشي لاكادير، يمشي هنا كيعرفوهم لعابه. دابا كتلعب في جديدة كيجيو كاع دوك. الجديدة كيجيو. الجديدة دوك اللي قراب كيجيو. لعبتي في قنيطره تا هما هنا دوك اللي كيجيو. هذا هو اللي كاين. فاس تا هما كلشي كيجي كيسمع الوداد، بالاخص حنا كنا ملي كنلعبوا اي مباراة كنلعبوا الجمهور terrain عامر، terrain غاص بالجماهير، ما كاينش. هادشي اللي كان. كلشي كيتمنى يجي يشوف الوداد كلشي قسما، وكنتعجبوا حنا. شكون هما الفراقي اللي كانوا في وقتكم كانوا صعاب، كانوا من غير الرجاء؟ لا كاع الفرق كان بحال دابا كانوا الفرق واعرين. كان سيدي قاسم كتلعب عندهم في التراب واعرين، كانت فقيه بن صالح. كنتو تلعبوا في التراب؟ ما كاينش التراب، ما كاينش كاع. كان التراب، التراب واعر ديك الساعة، والله ما تكون صحيح على لعبت. سيدي قاسم، طنجيتي كان عندهم المغرب فاسي، المغرب فاسي كاين المرنيسي داك الكروني، كاين المغرب فاسي. كانوا ديما الكازاويين كيلقاو مع المغرب فاسي مشاكل. الماس ديما مع كان كانت عندهم فرقه نيس، كنضاربوا معاهم. ما كاينش. كانت عندهم فرقه بونو، كان عندهم فرقه زوينين. وال gazon كيفاش كان ال gazon؟ ال gazon كان ثقيل. ال gazon بحال هذاك ديال الجردة تيكون في الجرادة. ماشي شي gazon، ماشي غير شوية moitié moitié، ولكن قاصح. ونهار كتصب الشتا وتفرج الغيث. الغيث خصك تكون تنوض الحرب في هذا الماتش هذا. ما كاينش pas de pitié، ما كاينش. والصباط اش سميتو باتريك ولا باتريك اديداس عطا الله باش كانوا كيلعبوا. معروفة ديما، كانت بوما، كانت اورس، صباط اورس. وانت باش كنتي تلعب؟ انا ديما اديداس. اديداس والحديد، كرامبوات كبار ما كاينش تراب ولا. ما عمر تهرس شي واحد لعبتي تهرس؟ لا مشى شحال من واحد. ياك تسمح لي ما دارش ليه exprès، تيطرا الافات، كيطرا الافات. كانت صاحبي ما عمرك ما غادي تنوي شي لعبتو. ما على راسك راه مشيتي. oui شي الكره عمرك ما غادي تطيح لك في دماغك هاد اللاعب غنهرسو، بغيت نهرسو، ما تقدرش. حقاش ملي كيتهرس اللاعب كيبقى فك، كاين coïncidence، كتمشي ليه ال carrière ديالو. شحال من لاعب مشات ليه ال carrière ديالو مسكينه بضربه مشات ليه، ما بقاش لعب كره. شحال من واحد ضربته. يا ربي تسمح لينا. ولكن الكره راه contact، sport ديال contact. لا هذيك اللياقة بعدين باش كتلقاها بعدا راه كتكون ناعس مزيان، واكل مزيان، مرتاح مع راسك الا باغي تلعب الكره. حتى انا كانت الكره واعرة، حتى البارون واعر تضربو، كانوا الحكام تما واعرين، الحكم راه يتضارب معاك. OK ما والله ما يعقل عليك بالله، كانوا الحكام واعرين. هذاك الوقت ما كنتيش كتسمع لاعب طرا ليه déchirure ما يكملش الماتش، ولا السيمانة الجاية ما يلعبش، ولا عطية شهرين déchirure كدير l'emplâtre وكتكمل الماتش والسيمانه الجاية تلعب. هادشي اللي كان، هادشي اللي كان، هادشي اللي كان. la cheville ديالو، la cheville ديالو منفوخه ومدي la bande ولعب بها. انا واحد العام درت tacle وتوعت في ال tendon، درت القبص، كنا لاعبين مع مطرا راسين match amical، درتو حد 2 3 4 الخميس حيدتو، الجمعة مشيت ترينيت باش تلعب، السبت مشينا لوجده لعبنا في وجده، لعبت فيها ما كاين والو ما كاينش. لا حتى دابا كاين العظم ديال الصغار ماشي هو ديال الصغار، بالخف خصك تكون شوية هذاك الشيء وتبرا في بلاصتك. دابا والله دابا والله هذا راه تيبغي يضرب البالون تيتوعد. لا لا لا، اللاعب ديال دابا، اللاعب ديال دابا هو راه c'est normal، اللاعب ديال دابا كيحسب شي حاجة changement، علاش يدير changement؟ عارف راسو اذا محدو يلاه غتضرب ولا يولي مع المدة كتبقى ديما موعد. بكري لا ما كانتش، بكري كانت حتى الرياضة وداك l'entraînement والجري بزاف كتصحح الذات ديالك، كتولي صحيح. اسمح لي كتولي صحيح، واخا تضرب تقدر توعد في بلاصتك. و surtout كانوا عباد الله، كانوا les joueurs ما كانوش كيلعبوا على الفلوس. هادشي اللي بغيت نقول دابا لا، عارف راسو مخلص، عنده شهرية salaire ديالو، ريح مع راسك. حنا كيتقاتل لان هو ضروري يتقاتل. راه كاينين les remplaçants وكاينين les remplaçants civils. عرفتي les remplaçants civils؟ لا، اللي ما كيلبسوش tenue، كيكون convoqué ولكن ما كيلبسش. ما كيلبسش، وهذوك كلهم كيتسينوا البلاصة باش يلعبوا، كيتسينوا البلاصة. سير توعات ولا جلس، لا توعات مشات لك البلاصة، مشات لك. حيت كان حنا راه كان كيتريني بينا بالطاسور الخلفي كيقول لك on change jamais une équipe qui gagne. Bien sûr. واش فهمتي؟ دابا الا ربحتي هاد الماتش تبقى هي نفس الفرقة، تخسروا عاد عاد تبدل. كان وكانت كنا واحد الوقيته كنبقاو نربحوا، ما كاينش هذاك مسكين تيبقى jusqu'à la nouvelle ordre، تبقى يتسنى. بقى يتسنى patienter. وكان كيف ما الكره كانت شحال هذه واعرة، كانت صعيبة. دابا اللعابه ديال دابا ما يلعبوش في وقتهم. لا حتى المدربين كانوا بكري واعرين مزيان، كانت النفس وكان بنادم تيعرف يوقف. كان كيوقف ما كاينش. كانت الحراسة ما كاينش بحال دابا avant-centre ولا ailier droit ولا داكشي، والله ما تفك معاه بالله. ما كاينش. حتى هو كيقلب على باش يزهق وكتكون la concurrence. واللعابه اش بالك اللعابه ديال دابا يقدروا يلعبوا في وقتهم؟ هي هو كل جيل وجيل. لا احنا فيتينهم باللياقه البدنيه، ما قدوش علينا. لا تندوي على التيرانات كيفاش كانوا، الصبابط اللي كانوا. بالعكس دابا التيرانات مزيانين وداك الشيء، ولكن ما غاديش يوافقونا حنا ديك الصبابط غادي يقطعوها هو يلبسوها يقطع عليه. حيت كان بكري الصبابط تكون قاصحين واعرين وثقيل. داك ours كاين واحد الصباط. دابا البالونات في وقتكم التيرانات راه غير يجريو ويبغيو يضربوا البالون. البالونات كانوا قاصحين، بالون ثقيل. دابا الصباط ديال الكره كتلقى فيها 2 غرام 3 غرام، باش كيلعب خفيف ما لابس والو، بحال ما لابسش، ما لابس والو، وبالون حتى هو بحال ما لابس والو، يعني كي protéger ك وتيحابس. حنا كانت عندنا واحد البلاصة كنترينيو فيها مزيانه، واحد المتنفس كبير، جرت مردوخ. عرفتيها؟ عرفت. تما فين كنت كنتريني باقا هو باقا جرت مردوخ احسن موقع. وكانوا حتى بوسكوره وديك الجرده ديال الغابة هذيك غابه بوسكوره احسن وحده جرت مردوخ. وتفكرني جرت مردوخ قديمة ديما تيقول لي يلاه تجري، فهمت؟ عندها واحد المتنفس واعر واحد، ولكن فوقتكم راه كان سنين خاوية شوية. وكانت كازابلانكيز. لا كانت كازابلانكيز. كيفاش؟ ال parc هنا، ال parc ديال كازابلانكيز كنا كنترينيو حنا الوداد تما قسما بالله. تكون تريت حتى في les ديال واقيلا. لا المباريات واعرين كبار وداك. لا واحد العام اللي بتنا l'équipe nationale في les ديال، في les ديال، وكنجيو نشربوا قهوة في نياكارا. وتخرج بكري. لا كان معقول بكري، كان غير الخلا والشجار. الشجار كتنفس، كيكون عندك بنفسج مخير. كان الهواء كيدير. علاش كان جو زوينة؟ دابا ولاو الموبلات وانا كثر الناس، حتى البشر كثر. البشر ديال السبعينات هو الناس ديال دابا، الناس راه ولاو كانت 20 مليون، دابا راه واصله 35 40 مليون، راه كاين فرق كبير، راه زاد النص ديال بنادم تزاد. كان بكري كانوا الناس قلال، كانوا معروفين بكري. كانوا الناس معروفين، ناس قلال. وكانوا نتوما كانوا والديكم والناس اللي قبل منكم اللي كانوا شاديكم كانوا دوزوا الحرب، كانوا الناس قاصحين. لا كلشي بكري ناعس مزيان. شي la conclusion ديال هادشي هو النعاس. راه والله ما نعستي الا درتي شي حاجة. لا ولكن دويتي على وقتكم، كان الوقت كان قاصح، كانوا الرجال قاصحين، كانوا مدوزين الحرب، كانوا فاش كانت فرنسا هادشي la guerre، كانوا troisième guerre mondiale. كنتو تحسوا بهاد القضية؟ لا كتعرف هذاك الانسان راه على base. راه ماشي غير جا ووصل وداكشي، راه بعض المرات صحيح كان مدوز، ياكل ويشرب، وما كانش الملاهي، ما كانش الخمر، كان صحي. راه الوقت كان bio. كان bio قات. دابا ولا الخلقة كانوا سكيريه يمكن ما يخلوكش الناس الليل كله يغوت. واه نخرجوا شوية على ال domaine، وبغيت نسولك على اش بان لك في المنتخب الوطني؟ نكذب عليك شي فكرة ما عجبنيش انايا، وما غادي يدير والو. من ناحية اش ما عجبكش؟ يقدر يدي la Coupe d'Afrique. لا من ناحية واش من المدرب، مناش من المدرب، حتى اللعابه ما بقاوش هما دوك اللعابه. انا كيجيني الوقت دابا غادي، دابا نعلم غنقول لك واحد الكلمة ودخلها في راسك. دابا كلشي غادي يجي حذاري من المغرب، واللاعب ديال l'Afrique ماشي هو ديال اوروبا. l'Afrique تيلعبوا la pression، كيمشي عندك انت باقي يدوخك، ما كاينش متريني حتى هو. انا في النظرية ديالي وقيلا يمكن تنقول ولاد الدراري بحال كبرات عليه الفرقة، خاص مدرب اللي تيفهم في الكره بالضبط. لا ما نظنش. انا اللي كنقول لك شنو هو اللي كاين، هو دابا غادي يواجه مباريات واعرة بطبيعة الحال. l'Afrique راه ماشي اوروبا في اللعب، l'Europe كيخليوك تلعب. حنا لعبنا مع هنا لا، فلامينغو مع كلشي. اش كيخليك تلعب؟ تيتعكارتا كيخليك انت تلعب، هو تيلعب. اما l'Afrique لا، اما l'Afrique باقي جديد كيقصدك. متريني راه متريني يا صاحبي، هذيك la chaleur وداك الشيء عارفه هو يدقدقك. لا انا جاتني المنتخب ديالنا، انا لاحظت في شي لحقاش لعبت كره وكنشوف وكنفهم في الكره، لاحظت الفرقة ملي كترجع للمنتخب ديالنا اللور، المنتخب ما تلقاش حلول تيوصل المرمى ديال الخصم. واش بغيت نعرف واش مدرب خصو يكون شي خطه ديال هذا اللعب. وعاوتاني كاينه قضية اخرى، المدرب لحقاش يمكن في Coupe du Monde la plupart ديال الماتشات كان كيبقى شوية اللور، ومنين جا l'Afrique بغى يخرج يلعب مع افريقيا ما لقى باش يلعب. تورط ما بقاش. هادشي اللي بان لي هو كان انا. كيلعب défensivement. هادشي اللي بان لي، ملي جا يخرج كره ما لعبش. لا، ولكن الاخر احسن منه كان. شكون هو؟ زكي. لا بزاف، انا شفت الطريقة باش تلعب الزكي هنايا. أنا كنت فرق كبير. انا كنت معاه في كاين فرق. كنت معاه هنا في l'hôtel في كندرا، شحال وانا معاه. واش هاد النيجر هاني مع راساتو بخير وعلى ظريف خير. هو، راه صاحبي هو. دير رجل فوق رجل ومريح، ما تصنت. فايتك عظيمات. لعبتي ضد ولا معاه؟ معاه كنت كنلعب انا، راه ذاك النهار في MFM شي 20 دقيقة هو كيهضر عليا. قال لي ابو السهل، قال لي عرفتي شكون اللي معايا دابا؟ قال لي الكاي، قال لي بقى يعاود لي ويقول لي ابو سهل، ملي كان قال لي راه ملي كيلعب معايا انا كنعاس، كان ما كتوصلني كره كاع والله ما كانتش كتوصلو كره. كيما الني. ولكن هو coach. لا، مدرب، انا مدرب. هذا عاد تساطح مع الوقت. ماشي. وانا على ما كان بقى لعابه. الا كانت شي فرقه واعرة وكنحس بها، تجيب شي مدرب انجليزي ولا هولندي ولا الماني ولا بلجيكي. تدوي على l'équipe nationale. وكل شي الفرق اللي نسميه راجل، تجيب لي واحد من شتوكه ولا الاربعة قيسر وتقول لي مدرب، انت مدرب راه خصك تكون في راسك. انا الشيء اللي كنت كنقول، ال sélection ديالنا خصهم مدرب براك international. سير فاك. خاص مدرب. بقاش في Coupe d'Afrique الاخر، بقاش في Coupe d'Afrique الاخر مع من خسر؟ راه خسر مع فرقه سان داونز واقيلا. بينين. لا، مع جنوب افريقيا. جنوب افريقيا راه فرقه لعبه في جنوب افريقيا، فرقه واحدة ديال سان داونز هي ال sélection. باش كيقتلوك ولاد الحرام صحاح. ولكن واخا تلعب دابا ضد فراقي ديال افريقيا، انت قلتي غتجيب واحد المدرب international، غتجيبو من الانجليز ولا جيب، ولكن اللعب ديال الانجليز ماشي هو اللعب ديال l'Afrique. اللعب ديال الانجليز راه la pression. كثر كاع. ولكن هذاك غادي يعلمهم هذا اللعب. انا كيجيني انايا ما اللي كيفقسني دابا شي واحد ما عندوش الصفة ديال المدرب وكيمشي كيبغي يولي مدرب. وعدد منهم خدوا des diplômes، خدوا من هنا ومن هنا داروا مدرب، وكاين اللي خاصو يكون مدرب راه ما كيدربش، عدد منهم، وكله وزهرو عاوتاني. واش بان لك على البركان الماتش ديال البارح؟ تفرجتي؟ ولكن بركان دابا مصوبين فرقه. لا، لعبوا بينو. لا، ولكن يستاهلوا يدوا البطولة اسميتك، هذا العام يستاهلوا يدوا البطوله. قلت لك انا شوف كيفاش تصوبها وخلقها ودات البطوله، راه كراسة هو. ايه اذا حنا راه كنا كنلعبوا بركان كنباتوا في وجده hôtel Terminus، عاد باش الصباح كنمشيو للبركان نلعبوا. ودوش واحد ما كتعرف الجن اللي كيبول عليك ولا شكون، ما كتعرفش، واحد الظلمة هضر معاك. لا بصح. واحد هنا والليمون، وكنرجعوا بحالنا. الماء صفر. وما كنعرفوا منين شكون هو، وال vestiaire ملي كتكون تراب بعدا. لا، ما كانش داكشي bien organisé، ما كانش داكشي. داك النهار عرض علينا، مشينا لعبنا واحد الماتش تما بركان القجع، عليت les anciens ديال بركان، ترى دخت انا ستة لوطيلات. تصايبات الدنيا تماك والسعيديه قريبه ليهم. كان ال facteur كيجي مع الحمار، ما بقاش كيجي الحمار، ترى ما كانوا معطلين. والسعيديه، وكاين دابا السعيديه. تا بركان فين بركان اللي كتعرف راه ولات. وطورات الوقت مزيان، طور الوقت، طورات الوقت، طورات الوقت، طورات الوقت. والمهم شوف خدم. مسير، اسمح لي، مسير. البركان البارح لعبات دار un bon match. ماشي un bon، عندهم فرقه مزيانه. ولكن شكون اللي معاونهم؟ Coupe d'Afrique غادي يديه. واش كتظن دابا ال sélection ديال المغرب واش ما عندهمش لعابه internationaux؟ ما عندهمش لعابه واعرين؟ ودابا غنقول لك واحد. واش عندهم ولا ما عندهمش؟ عندهم. عرفتي شكون هو اللي خرج على المغرب؟ حطموا اللعابه ديالهم ديال هنا، دوك الصغار تحطموا، عمرهم ما تيقول لك راني غنلعب. تيقول لك غادي يجيبوا لعاب من برا. اما حنا لا، كنا صغار وكنتمناو نلعبوا في الوداد. ولكن لا، شوف الا كنتي كويري وعندك في رجلك الناس كيشوفوا. واحد القضية بغيت تعرفها، شي نسيت، شي ايامات الرجاء والوداد ملي كانوا كيلعبوا هما، شكون اللي كانت كتلعب قبل من الفرقة الاولى première équipe؟ كان كيلعب junior. junior. كانوا كيلعبوا قبل منهم. لو فيدريدو. شي الناس اللي كيتفرجوا حافظين حتى اللعابه ديال ال junior، داكشي كيحفظوهم. شوف علاش داك اللاعب ما يطلعوش première équipe، كويري grand joueur، تيعرفوا لهم لعابه، تيعرفوا لهم سمياتهم. شوف نجيبك عني مو لعاب. تعرفوش؟ لا. بعني تقل عليه. نعم، قال عليه بعض. خلينا نضربوا في الميدان. ايه يجيبوا لك. ضريب بعني قديم، ولكن انا نضربوا والله هو اللي شد كريف. ياك. شد كريف فيه. وما داش كريف ولا داش؟ لا شوية، راه قلنا لهم. كريف اسد الملعب وبعني بخوشه الملعب، ما هو عويزي. هو قلت لي انا عليه. خوشه. دابا انت في وقتك كون لعبتي ضد مارادونا ولا؟ والله حتى كان، وراه كان هو ديك الساعة كنت كره كندير نضرب، انا كنت كنضرب ديال مول اللي بان ليا نضرب، ملي كيطلع لي الدم والله ما كاين. علاش نقول لك انا كون كان الفار شحال من حمراء غتاخذ. وما كيعاوننا. راه قال لي انا، قال لي عادي مثلا هنا في رمضان، قال لي التيمومي، قال لي لقانا بيني وبينك الفار. حتى انا واحد دابا كيطلب فيا عرفتي، جا لي بهضره، لقانا الشريس، لقانا القتال، قال لي واحد اخر لقانا راه ال produit راه ربح لي عندك تقيد بيه. كنت تقول بولتور، عرفتي راه قتلته بالضحك في الاخر. قال لي عرفتي دير لي الشريس اللاعب اللي ما تيرحمش، قلت له ما كنرحمش، من دابا يسمعنا شي واحد ماشي اللاعب اللي كان كيلعب بنفسه، قول لي راه اللاعب كان كيلعب بنفسه هذاك، قال لك شريس. شي واحد ملي كنت علاش كيبان لك attaquant؟ كنقول لهم طلعوا. لا لقانا انت كدير خدمتك ولا attaquant كيدير خدمته، هو باغي يماركي عليك وانت ما بغيتيش تخليه يماركي. لا، قال لك دابا سيدي l'attaquant واش كاين ولا ما كايناش؟ ولا خصو يرجع يديفوندي. ولا واحد. بطبيعة الحال كلشي. لا، دابا ما كانش. لا، دابا الوقت كان في centre، الوقيته ديالهم. الوقيته ديالنا كان كل واحد poste ديالو، arrière droit، arrière droit، arrière gauche، arrière gauche. ديالي gauche. اه. انا gauche ديالي droit، لاعب لي gauche غادي سير marquer. انا كنت كنقول واحد النهار لعب معايا اللي بنت يلاه طلع، لعب معايا demi-centre بغى يبدا يطلع، قلت له نور الدين فين غادي؟ قصرة الحفاري ولا المنجرة؟ قلت له رجال حنا عساسه هنايا، شريت البلاصة خصها تبقى نقية. قلت واخا سيدي، يلاه بقى جلس، بقى جالس، كل ما غتوصلك حتى كره، بقينا كنضرب حتى ربحنا. و l'hors-jeu كان. ربحنا ب2-0. بطبيعة الحال كاين l'hors-jeu، ديما l'hors-jeu. ما كاين. داروا حتى ما كانش في لا، l'hors-jeu كان. l'hors-jeu كاين، علاش ما كاينش l'hors-jeu؟ ديما لا، حيت كان واحد الايام ديال لا، كاين l'hors-jeu، كاين l'hors-jeu. شنو اللي كان معاون الوقت بكري، حتى ما كاين لا فار لا والو، ترى ما كاين. راه مارادونا ضربها بيدو ما جابش. كتقدر تضرب لعاب ضربه خايبه، واحد ما يشوف. ماركا شي جوج بيوت بيدي وحده طلع لها. انا واحد العام عفست على واحد في الماتش على العنقره، تيقولوا لي الروادي. لا، الروادي. اللي بحال هكا ما شافوا حتى واحد. الروادي كان يهضر ولا؟ اه، بقيت واحد بحال هكا كيتضاربوا مع الزكي وانا كنتفرج، وانا واقع يمسني شي واحد نضربو. كان كزار هزاز تاسي خراق. حميد خراق، راه واحد العام لاعبين معاهم ويقول لي لقانا، قلت طلعت جوج بيرجيكو، قال لي لقانا الله يحفظك راه بعد خدا عندي الباك، انا عندي bac moins 6، يلعب كره، قلت له والله مرحبا. bac moins 6. يلعب كره، قلت له تقول لي هذه ولا هذه، قال لي لا راه الباك، ومن عندك وليد دابا راه عنده poste مزيان الخراق. قرا كان حكا فوقتكم كانوا اللعابه تيقراو. كيقراو ولاد الحرام مزيان، كان هنا كنا كنقراو كنعمرو. واحد القضية اخرى خصك تعرفها، كانوا لعابه كيمشي يلعبوا في ال travaillistes فين ما يلعبوش في الوداد وفي الرجاء. ال travaillistes كانوا تيخلصوا مزيان وكانوا تيخدموه اللعابه. لا، كان بكري شي هذا عنده هاد الديلي واعر، كان بكري كان PTT. كان كوزيمار، كان سوكامار، كانت فريما، كانوا دادو كاع فراقي. خويا عزيز، تنشكروك على الحضور ديالك وشرف لينا كبير انك حضرتي جيت عندنا اليوم، ونتمنوا لك التوفيق. شكرا شكرا من جات من عندك. ايوا الحياة هي هذه، ولا بد وقت ما تبغينا حنا موجودين عندك. الله يحفظك، الله انت يكبرك. راكتي في المستوى ديالك، تبارك الله عليك والله يكمل عليك. امين، الله يحفظك، شكرا. ونتمنوا تكون عجبتكم الحلقة ديال اليوم ونشوفكم في الحلقة المقبله. تهلاو لي في راسكم.